السلام عليكم الشرفة. الحولي احنا ذبحناه، احنا سلخناه، احنا حلينا، جبدنا داكشي اللي فيه، كنعطيو هادشي بالزربه حيت بدا فينا الجوع. خصكم ديروا راسكم في بلاصتنا، حنا بدا فينا الجوع، خصنا بولفاف، خصنا كذا، اتاي حلو كذا، العباس فيلم كامل. ولكن لعبوا خفيف وردوا البال لواحد القضية هي اللي بغيتكم انا تاخذوا هذا النهار هذا، هي انه ملي نقلبوا داكشي اللي لداخل خصنا نردوا البال ان ما يكونش واحد الكواري كيجيونا بحال كواري د الماء في وسط الكبده او لا في وسط الرياء او شيء من هذا القبيل، حيت هذاك راه ماشي الماء، هذوك les kystes راه ماشي الماء، هذاك راه ميكروب، c'est un parasite سميتو l'Echinococcus granulosus. ومشكلة هذه كيخلق لنا هذا، لان خصنا نعرفوا بان le Maghreb بصفة عامة و le pourtour méditerranéen، هذه المنطقة كاملة اللي كدير l'élevage، كدير تربيه المواشي، عندنا العدد ديال الفتيح ديال les kystes hydatiques des fois كثير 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 كثير. يعني هاد القضية تردوا البال، داكشي اللي داخل نقلبوه مزيان. كان سوغورو قضي غرض، طق طق شوية دوز حيد راك مقيد. من غير لقيتي داكشي شنو دير بداكشي اللي لقيتي فيه؟ ما تلوحوش مع الزبل، ما تعطيش للكلاب، ما تعطيش شي كلب هكا كدا هذا قلتي راه نتهلا فيه نعطيك اليوم الكبده وقايلها وكتحط في story راه عطيت الكلب ديالي الكبده، لا الله يجازيك بخير. ما تلوحش، ما تعطيش الكلب. شنو غادي دير؟ تشد هادوك اما تحرقهم، اما ديرهم في شي طاوه وتسلق داكشي طيب بزاف. هادشي مهم ونغسلو يدينا مزيان. هاد النويطه هي هاد النهار، غدا غادي نشوفوا امور اخرى. تبارك الله عليكم، الله المعين وعسر.